مساء الخير. النهاردة هنتكلم عن القصص المجسمة المتحركة أو المعروفة بالبوب أب بوك أو البوب أب ستوري. قصص زي كده جميلة جدا وجذابة للأطفال، بيفتحها ممكن يلاقي ترس بتتحرك فيه الأشكال أو المخلوقات قدامه، يفتح كده يلاقي مشهد بالشكل ده، يعني قصة بيتوافر فيها عناصر اللون وعنصر الحركة، وفي نفس الوقت أقدر أوفر كمان عنصر الصوت لو أنا عايزة. كل مشهد من مشاهد القصة حكاية في حد ذاتها، والأطفال بتحب النوع ده من القصص. لكن يمكن عندنا بعض المشكلات في شراء القصص دي. أولا أسعارها غالية ومعظمها أجنبية، المحاولات العربية اللي فيها مش كتيرة، بعضها حجمه صغير زي ما احنا شايفين كده. ومعروف ان الاطفال في المرحله العمريه بتاعتنا بتحتاج القصص اللي حجمها كبير، اللي الصوره بتاعتها كبيره، لانهم بيعتمدوا على القراءه البصريه للصوره اكتر من الكلمه لازم تكون، او الكلمات في الصفحه لازم تكون قليله، خطها كبير علشان يحصل التمييز البصري للكلمات الموجوده في الصوره. واحيانا القصه اللي انت بتلاقيها في السوق ممكن تكون المضمون بتاعها مش عاجبك، وانت عايزه تغيري في السياق بتاعها. فازاي اتعلم اليات تصميم النوع ده من القصص؟ النوع ده من القصص جدا جميل، لكن التقنيات او الاليات بتاعه تصنيعه كتيره. كل حلقه من الحلقات هنتعلم اليه او تقنيه جديده من تقنيات تصنيع القصص دي. على سبيل المثال، دي قصه صنعها طالباتي، طولها حوالي 70 سنتي في 40 سنتي، بتمتاز بكبر الحجم وجاذبيه الالوان. لو فتحتها بالشكل ده هيظهر مشهد مجسم وكأنه مسرح، المخلوقات كلها بتتحرك، النص والسياق كبير مقروء، تقدر المعلمة تمشي بإيديها على الكلام والأطفال يتبعوها. يقدر الطفل يمسك كل مشهد ويحكي بنفسه القصة دي معمولة بآلية واحدة من آليات البوب أب، اللي هي قص النوافذ في شكل مكعبات او في شكل مربعات ومكعبات ومتوازي مستطيلات، تعلق عليها المشاهد علشان تظهر امام وخلف بالشكل ده. جدا رائعة، الوانها جذابة وجميلة ومتحركة وبتثير فضول الاطفال. ازاي ان احنا نتعلم اليات التصميم؟ النهاردة هناخد اول آلية من آليات التصميم، ولكن قبل ما ابدأ في التنفيذ اتمنى تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة وتبعتوا لي لايك وشير وتدوني كومنتات تقولوا لي ايه رأيكم في العمل، وان كنتوا تحبوا ان انا استمر في السلسلة دي من القصص ولا لا. نشوف التصنيع. هنبدأ أول آلية، هنحاول نعمل مشاهد قصة أين أمنا دي، ونستغل حكاية الضفدع اللي هو وضع البيض بتاعه في البركة ونشتغل على أساسها. أول تقنية من تقنيات البوب أب ستوري أو البوب أب بوك، القصص المجسمة، اللي هي إزاي إن أنا أقص نافذة داخل المشهد. هنحتاج مسطرة، قلم رصاص، مشرط، مقص، صمغ. دي الادوات اللي احنا بنشتغل بيها. الورقة اللي انا هشتغل بيها اللي بتشكل صفحتين الكتاب، متنية من الوسط. هبدأ اشتغل دايما البوب اب الوسط او المحور بتاعي ده هو اللي بعمل عليه، بحدث عليه عمليات القص كلها. فهبدأ اعمل مستطيل على الارض، ارسم مستطيل. مبدئيا انا عايزه اعمل المستطيل ده في الوسط. طول الصفحه بتاعتي دي 30 سنتي، يعني الوسط بتاعي تقريبا 15، يعني اخد من هنا 7 و7، او انا عايزه اعمله حوالي 16 سنتي. ده الوسط بتاعي، يعني ادي 16 سنتي من هنا لا من هنا كده، وطوله حوالي 7 سنتي. انا ماسكه المسطره والقلم علشان اعمل قياسات جدا تكون مظبوطه ودقيقه. وبشتغل بهدوء وبالراحه.
واقفل المستطيل اللي انا عملته بالقلم. همسك بعد كده المقص وابدا اقص بحرص. طبعا لو ما انتش قادره تستخدمي المقص كويس هتحطي المسطره بالشكل ده وتمسكي المشرط وتعملي عمليه القص، غير كده ما ينفعش. هقص الطرفين. هاجي من هنا واعمل عملية ثاني للداخل بالشكل ده، بس لازم الثاني بتاعي يكون على الخط بالضبط. هنا المقص ما وصلش للاخر كويس، ببدأ بيظهر لك طبعا ده وانت بتعملي الثاني بيبان. كملت الثاني وابدأ اضغط. الورق بتاعي شوية قوي بياخد مجهود علشان اعمل تاني مضبوط، واغلقه الجهة المقابلة واعمل امشي عليه بالمسطرة بالشكل ده. وبعد كده افتح الكراسة او المشهد بتاعتي واسحبه للداخل. سحبتيه للداخل بيبدأ يظهر قدامك مكعب بالشكل ده، مجسم متوازي مستطيلات، لان احنا قصينا مستطيل فيطلع المجسم بتاعك متوازي مستطيلات حر الحركة بالشكل ده. طيب من الخلف، من الخلف عندي ايه؟ عندي شقين اللي هما اللي بيشكلوا التجسيم. طب انا عايزه اعمل مدرجات فوق ومدرجات تحت علشان اعمل المشهد، فبتيجي بنفس الآلية وبترسمي، لكن قيسي ده كام؟ وصلنا لكام؟ وصلنا هو مازال ال16 سنتي. هدخل 3 سنتي من هنا وهدخل 3 سنتي من هنا وهعمل مستطيل كمان. لكن عشان اعمل مستطيل كمان اقيس ده كام؟ ده 7 سنتي اللي انا دخلتهم. يبقى انا ممكن هنا في الجزء ده ارسم 4 سنتي او 5 سنتي او 6 سنتي، لكن ما ينفعش اعمل 7 او 8 لانه هيخرج بره المستطيل. فهعمل ده مثلا 4 سنتي فوق، وهنا 4 سنتي فوق، واغلق واعمل قص. هنا انا حسيت ان عندي تفاوت بمجرد النظر حوالي 2 مللي، لازم اضبطهم لان لو ما ضبطيهمش في القص هيطلع الشغل بتاعك مش نظيف. وهبدأ اشتغل واقص هنا وهنا، واعمل ثاني بنفس الآلية. المقص يديني شوية واعمل المكعب التاني وادخله داخل، هيديني الشكل ده. بقى عندي واحد وعندي التاني. اقدر اعمل فوق كمان، اقدر اعمل بنفس الآلية. قيسي بس ده كم؟ ده 3.5 سنتي. يبقى اذا انا هدخل ايضا وهشوف هنا بقى كم طوله، بقى كم؟ بقى 9، بقى 9.5 سنتي. هدخل 2 سنتي او سنتي ونص زي ما تشوفي، ومن هنا نفس الشيء، واغلق واقص.
واعمل عمليات الثاني وابدا ادخل بالشكل ده. اصبح عندي مدرج اقدر احط عليه مشاهد القصة. طيب تحت اقدر اعمل بنفس الآلية مشاهد واعمل مدرجات بنفس الطريقة؟ اقدر اقدر. خلينا نشوف نعملها ازاي بنفس الطريقة. قيسي ده كم؟ اعتقد 7 سنتي. 7 سنتي. هدخل ماليش علاقة بده خالص، هنا العكس اللي هو الارض، وال7 سنتي احنا هنا ما زلت 16، فهدخل هنا 4 سنتي مثلا، وهدخل هنا ايضا 4 سنتي، واعمل طولي 5 سنتي مثلا. انا عندي اريحية لان انا طولي 7. طبعا هتقولوا لي انت على اي اساس بتعملي القياسات دي؟ القياسات دي رؤيتي انا الشخصيه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت اعرفي الآلية او اعرفي التقنيه بتعمل ازاي، وخدي القياسات اللي تعجبك وفق للقصه اللي انت بتصنعيها. المهم اعرفي تشتغلي ازاي. اتفقنا ان انا هسيب ده، يعني لو انت عايزه تعملي حجم اكبر من كده اعملي وخدي قياسات متزنه وخلاص. وهبدأ اسحبه بنفس الطريقة. وصلت ان انا اخدت المدرج لتحت، اقدر اخد منه اسحب منه كمان. ايوه اقدر اسحب منه كمان. طوله 5. واصبح 8. اسيب من هنا 2 واسيب من هنا 2 احنا اتفقنا انه طوله 5. هطلع 3 سنتي آمن، واوصل واقص، وهكذا. كل ما انت عايزه مدرجات او عايزه مشاهد تقدري تزيدي وتضيفي اللي انت عايزاه. دي احد اليات البوب اب او القصص المجسمه المتحركه، وابسط واسهل آلية على فكره. ممكن تعملي مدرج 1، تعملي 2. واسحبه للداخل. اصبح عندي مجموعة من المستويات او مجموعة من المدرجات اللي اقدر اشتغل عليها واحط عليها القصة بتاعتي او مشاهد القصة بتاعتي. اقدر اطلع من هنا كمان، واقدر اطلع من الجانب التاني كمان. ادي اول آلية. خلينا نستغل القصة الجميلة دي بتاعت اين امنا، ونبدأ نصمم مشاهد القصة او التقنيات او الآليات الموجودة في القصة. المشهد الاول ما فيهوش غير الترس اللي بيتحرك على الارض، وده هنعمل له حلقة مستقلة بذاته. اما التقنية اللي انا بشتغل عليها مش موجودة في القصة هنا الا في المشهد بتاع البطة، اللي هي البطة صغيرة وبطة محطوطين ورا بعض، بس باسلوب لصق النوافذ، مش قص النوافذ. فخلينا نتعلم الاسلوب الاول باستغلال القصة دي. هحتاج مجموعة من الشخصيات، طبعا ارسميها. هشوف انا عايزة احط حاجاتي دي فين. بطل المسرحية بتاعتي دي او بطل الشخصيات بتاعتي دي اللي هو الضفدع، فهحاول احطه في الوسط هنا كده. انا اخترت اللون الازرق علشان الازرق يعني يشكل لي سما ويشكل لي ارض وبدون ما الون. لكن طبعا لو انت عايزه تلوني وتعملي اختلاف ما بين السما والارض هيكون جميل طبعا.
طبعا السما طبعا اكيد مختلفة عن الارض. انا اول واحد حطيته. طيب عايزة احط له بقى زرع جميل كده وراه، او اشجار، او احط له حاجات كده هنا مثلا. فجيت هاجي بالصمغ، كل حاجة انتي عايزة تحطيها احطي عليها صمغ، وحطيها والصقيها على احد المدرجات الموجودة امامك. هحطه من تحت من هنا كده علشان يديني، يدخل كده يدي شكل جمالي للضفدع بتاعي. اتمنى يكون الشكل واضح وباين. طيب هقفل، بيقفل معايا جميل جدا. طيب اقدر احط سمكة جميلة ملونة كده في الخلف، هنا كده مثلا، او خليها تحت ونخلي فوق لو في فراشات او ما الى ذلك. نقدر نعمل كده مثلا. نقدر نحط اعشاب اللي هي بتبقى في متعارف عليها في بركة البط، في البرك اللي فيها كائنات بالشكل ده. نحطها هنا كده، وممكن نحطها بالشكل ده، بس هي علشان فيها زهرة وانا عايزاها تبقى واقفة. خلينا نغير مكان السمكة، نخلي السمكة بالاسفل، ونحط دي هنا كده، ونبدأ نرص الأعشاب اللي موجودة في قلب البركة. هنا ممكن نحط أعشاب، أو نحط الورق الشجر، الورق الزرع اللي بيبقى دايما في البرك تحت كده بشكل رأسي. ممكن نحط زهرات على الأرض، نحط أسماك كمان. يعني على المدرجات دي بقى اعملي اللي انت عايزاه، يعني حطي كل اللي انت عايزاه على المدرجات دي. هنا كده اصبحت بركة جميلة فيها كائنات حية. ممكن يعني تلصقي رأسي وتلصقي أفقي. الشراعف بتاعة السمكة الضفدع، لأن من المفترض إن القصة بتحكي عن ضفدع وضع الشراعف بتاعته، فبنلصق الشراعف دي تحت. وهنا الطفل بيتعلم ضفدع، زهرة، شرعوف، شراعف، وهيتعلم حاجة عن دورة حياة كائن. كده خلص المشهد. واضح قد ايه جميل وشكله حلو، وفي مجموعة من الكائنات، وظهرت انها بركة فيها بيعيش فيها ضفدع، والضفدع ده وضع البيض بتاعه، والبيض عمل شراعف صغيرة بدأت تسبح. وبعد كده هنكمل طرق التصنيع. اتمنى تكون الطريقة واضحة والتقنية والآلية واضحة. دي اول صفحة من كتابنا، اول تقنية نتعلمها. خلصنا التقنية الأولى أو الآلية الأولى لقص المشاهد المتحركة أو البوب أب ستوري، بوب أب بوك. إزاي أعمل قص بالشكل ده علشان يطلع معايا مشهد مجسم وجميل بالطريقة دي. وطبعا الرسوم والصور ده شيء يرجع لك، أنا فقط بعلم التقنية أو بعلم الآلية. ده أول أسلوب إحنا اتعلمناه النهاردة، إزاي أعمل مدرجات
تغلق وتفتح، وده يعد المشهد الأول بتاعي، وفي نفس الوقت اتعلمت حاجة جديدة. هنحاول الفترة اللي جاية نتعلم التقنيات اللي موجودة في الكتاب ده، وكل ما يخلص كتاب هنجيب كتاب تاني ونشوف الآليات التصنيع الموجودة فيه ايه، ونبدأ نتعلم عنها أو نشوف عنها بتتعمل ازاي، علشان يبقى سهل عليكي تصممي القصص دي مع اطفالك في الروضة، في المدرسة، في اي مكان، توصلي علوم، توصلي رياضيات، توصلي ادب، لك مطلق الحرية، المهم تتعلمي آليات التصنيع. اذا عجبتكم الحلقة اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، ابعتوا لي كومنتات، قولوا لي ايه رأيكم في سلسلة الحلقات الجديدة، وشكرا لكم.